حور، عمره ما كان في شيء بيني وبين إبراهيم، ولا بعمره حبني ولا قلبه دق لي. وأنا مهما كذبت على نفسي أو عليكم، إلا أني للحين أحب زيد. إيه أحبه، كل اللي صار قدامكم كان لعبة. ما أدري وش كان يبي منها إبراهيم، يحميك من أمك أو يفهمك إنه لازم يبعد. ما أدري، كل اللي أعرفه إني مشيت فيها بس عشان أخلي زيد يحس بوجودي ويحس أني ممكن بأي لحظة أضيع من يدينا. أنت صاحية؟ أنت عارفة وش قاعدة تقولين؟ ولا تبين أعيد كلامك عشان تنتبهين للي قاعدة تقولينه؟ أدري أنه متزوج، أدري أن اللي أسويه غلط. حور، هذه مشاعري مو بيدي. كنت أحسب أني نسيته، بس لما شفته مشاعري صارت أكثر من أول.